لا ديمقراطية بدون إطار قانوني، لا دولة بدون إطار قانوني، لا مؤسسات بدون سيادة المادة القانونية. حتى من المؤسسات نتاعك تولي تسميات، تولي ماشي مؤسسة. علاش؟ باسكو القانون لا يحترم. لا كان القانون لا يحترم والمؤسسات تسير بالقانون. في الحالة هذه ما بقاش حتى المؤسسات. الشعب الجزائري في داخل التراب الوطني راهو في السجن، راهو محبوس. راهو محبوس وقاعدين يقتلوا فيه بالطرف بلا ما يجيب خبر. رفع صوت الشعب الجزائري على كل الأصعدة ومقاومة هذا النظام الخبيث اللي هو منظم. يعني العدو نتاعكم منظم اللي هو تبون والعسكر منظمين، وانتم ما كومش عندكمش تنظيم. كيفاش تحوشوا تحاربوهم يا ناس؟ كونوا عندكم العقل. الناس اللي تقولها ما نأطروش الحراك، اقعد خرج اليوم غدوه والعام الجاي وخرج حتى يبعث الله الأرض ومن عليها، ما تدير والو. والناس اللي يقولكم ما كانش تعطير للثورة هذه، والله ما لازمش يكون لها تعطير، ما تسمعوا لهمش. هادو ناس خاونا خادمين مع النظام فقط، خاونا خادمين مع النظام لأنهم يخدموا مصلحة النظام. دايما صرحناني شفنا بلي نو سكي سي با كو الشعب الجزائري il sait pas qu'il est fort aujourd'hui. Il ne sait pas. Il le sait pas parce que aujourd'hui, M. Rahmani, il y a ni président ni gouvernement. شوفي ما كان رئيس، ما كاين حكومة، ما كاين قيادة عسكرية. الشعب هو القوة الحقيقية، وهذو اللي راكم خايفين منهم. ما كاين والو. راهم ما كانش. راكم خايفين برك. En fait, ils ont peur de rien. Ils ont peur de quelque chose qui n'existe pas. Qui n'existe pas. C'est grave, Monsieur Rahmani. Qui n'existe pas. C'est-à-dire d'aller au lieu de le chouf alors qu'il y a rien. Rabba ou fihom le chouf. Je connais Rabba le chouf, le peuple algérien. Les infiltrés. B'dabou medien. Ça. Rabba le chouf, le peuple algérien. Bel qam'a ou le qatl ou le tahdid ou la sharta siyasiya, etc. Jawara Chadli, kif kif. Ou ba'd jat la mafia politique ou financière ou Chadli. Rabba le peuple algérien. Ou kemletha lou bel ashriya souda. زاد ربات فيه الخوف، رباو الخوف باش يبقى يخاف. بصح درك الغول هذا راهو مات، والخوف هو اللي خلى واحد كيما الحمار تاع قايد صالح الله لا يرحمه ولا قيادة في البلاد. الخوف اللي خلى الشعب الجزائري حاكم فيه رئيس مقعد مطربق في راسو مريض خلاص. سي توجور لا بور. درك الشعب عنده خوف من حاجة اسمها رئاسة وقيادة العسكر. منه تخاف؟ لكن على العسكر اللي هز السلاح أو شعبي كيمتى خوفك شنقريحة؟ الجنرالات هذوك اللي استقبلوا خوفوكم ما كان والو. هذو قاراكوز لابسين دي تونو، قاراكوز هذو. Oui, on va le mettre en silencieux, effectivement, mais je... On va le reprendre. Très bien, M. Rahmani. On va venir à Chab Koui. Et en face, il n'y a rien. Très bien. Donc, il y a l'idée de Chab. Saad Fulmokov. Koui, il est tout à gagner. Saad Fulmokov. Il a tout à gagner. Non, mais je. الناس ما فهمتش الناس الشعب الجزائري ما همش فاهمين بلي النظام ما كانش نظام يا بلو نظام في زينو اون فالي تان سويلا باسكو ايل مي جيم بلوس كوتشو يا بلو نظام اي دونك سي يا اون كونستيتيونت بوليتيك يقضيو على النظام ديفينيتيفمون توت افي يعني الشعب الجزائري مش فات ابل سي رحماني الشعب الجزائري يا با دريزون باش يخاف ايفيكتيمون الى بوكو سوبي والله ايها الشعب راكم خايفين من حاجه ما كانش. حتى بعض الرسائل اللي بعض الناس ما توزنش الكلمات. واحد يقول لك سلميتنا اقوى من رصاصهم، وين هو الرصاص اللي تهضر عليه؟ ما كانش الرصاص ايها الشعب الجزائري، ما تخافش. ام غير يضربوا هادو البوليسيا راه غير يضربوا، كان ياخذوا طريحه اون فوا. ما نهضروش حنا كي نهضروا على الرصاص نهضروا على العسكر. البوليسيه ما جابهم الدح في قصيده. انا قلت لك البوليسيه يا دي زاني اون اريير
داكور قريب داروا العجارات نو مش راح دونك ما هاد لا ميليس باسكو يا سي اون بارتي ماشي كامل اون ميليس كي طان تران دو فرابي سي اون ميليس سي اون ميليس اه وي سي لي مافيا دو لا بوليس ils ont besoin d'une bonne نو باش نكونوا صراحه في كل ديكور كونستيتوي كاين ولاد فاميليا لكن في الشرطه ولاد فاميليا قلال يتحسبوها الصوابع باسكو يا با دو ريزون الحاجه غرمو المسكين ils l'ont frappé à 100 كيفاش قبلوا ونكمل 100 مي ils ont failli le tuer البارح ماشي رحمان باسكو علاه شكون فتح المجال لهاد لي فوايو تاع لا بوليس سي الشعب الشعب لازم يفهم حاجه انا نخرج للظاهر من حقي انا مولا الجزائر كي تجي تضربني شكون انت ابا ندافع عن نفسي الدفاع وحق الدفاع وحق الدفاع وشرعي وانا بيرسا لا ليجيتيم ديفونس الا اكزيست حتى في القانون سورتو البوليسيه ايوا الشعب منذ 9 جويلية اللي فات البوليسيه ما راهمش بوليسيه لانه الدستور سقط وسقطت معاه الدوله يوم 9 جويلية من الناحيه القانونيه منذ 9 جويلية عندنا عصابه مافياويه حاكمه فينا وعندها الزبانيه نتاعها واسمهم لا بوليس والجدارميه Comme vous avez dit, Monsieur Rahman, elle est bien organisée, c'est tout. C'est tout, c'est une mafia organisée. Organisée qui sait où frapper voilà. quand il faut frapper. C'est le... D'accord. Monsieur Rahman, on va parler du ministre de la Santé qui a déclaré, bon, il a été au moins honnête et il a déclaré qu'il n'y avait pas assez d'argent pour acheter des médicaments innovants contre le cancer. D'accord. C'est une déclaration grave, honnête parce qu'il a été franc, il a dit, mais très grave pour un pays... qui se dit riche. D'accord. Un angle, l'individu Hada, qui actuellement est assis sur le fauteuil du poste de ministre de la Santé. Je ne sais pas. Il y a un homme qui est en train de se faire le cours de la santé. Nous avons dit que le roi est un dimanche roi. Donc, nous avons la déclaration de la santé. Seyyed Hada, je dis il dit qu'il n'y a pas de drame pour acheter الدواء تاع الكونسير اللي يقدر يداوي الناس معناتها قال لكم ايوا الشعب الجزائري حنا سرقنا ودينا وداو والرئيس نتاعنا في الحمله الانتخابيه قال على بالي ونروحوا للصوارد نولي رئيس نجيبهم دونك بصح حنا ما عندناش صوارد باه انت كي تمرض بالكونسير تموت والكونسير هذا منين جاي من الظروف المعيشيه ومن لي بيستيسيد ومن الغازات السامه ومن داكور دونك ما عندكش الدراهم صح دابور يا بهيم بن بهيم اولا قبل ما تشرك في امك الرئيس تاعك مد 150 مليون دولار لتونس قبل ما تشرك في امك كومونس بار فير ان اوديت يعني دراسه شامله كيفاش تيكونوميزي سو البيدجي تاع لا سونتي وين هما الثغر نتاعكم في البيدجي تاع لا سونتي اي ريغول طون بيدجي بارابور ا تي بيزوان فيتو Les conventions qui sont en charge, c'est un million de dollars. Les importations de médicaments, ni la comme s'importer, ni les hôpitaux s'équipent. Belle qu'il y a d'autres fournisseurs moins chers. Belle qu'on peut faire des économies. Non, monsieur, ça ne se passe pas comme ça. Ça vous pouvez expliquer comment ça se passe. Belle qu'il y a des économies. Autre chose, en tant que Rakiblast ministre, ou le budget avec le gouvernement, على ما تخبطش فوق الطابله في الغوفرنمون قال انا بوزون ميديكامون بور الكونسير ما عليناش قال ما عنديش دراهم ما عندي والو علاش ما نشوفش دو تروا قالوا لابوراتوار نسني معاه ما ناكور لا ما سيدي نعطيهم 70 وندي 30 ليسونسييل جور الميديكامون لا تكنولوجيا عندي في بلادي قبل ما تهضر ديجا عمر الكرسي اللي راك قاعد فيه tu n'es même pas au courant de ce qui se passe au niveau de la santé جاي تهضر داير يا بروفيسور جاوبو un professeur en cancérologie jaoubou لازم الشعب يفهم باللي قال شطر من الحقيقه بصح واش ما قالش قال باللي حنا ما عندناش كفاءات حنا ما نقدروش نحلوا المشاكل حنا ناس كاين دراهم بزاف نسرقوا بزاف ونصرفوا عليكم شويه ما كانش دراهم تموتوا نتوما ونديو حنا هذا واش قال